رب تلطف يا رب. شو عمتي؟ رح يوقف قلبي. ولو يا عمتي شو ولاد صغار نحن، بعدين أول مرة يعني. شو صار معكم؟ هي بارودة وهي الفشكات. بري عليكم يا رجال، بري عليكم. تربايتك عمتي، تربايتك. تقبر عيني، روحوا حطوهم بالعلية قوام. يلا تميم، تعال نقعد احكي لنا جوزين كلام، تعال. بخدامتك عمتي.